السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معنا في الحلقة الثانية النومنكلاتور دي شيمي أورغانيك. دابا غادي نشوفو قبيلة الحلقة الأولى كنا شفنا لي زالكان كيفاش الطريقة ديال كنسميوهم مع جميع الحالات ديالها. دابا غادي نشوفو لي زيدروكاربور انساتوري اسيكليك ونبداو بلي زالسين. لي زالسين هي كتكون بين كربون وكربون دوبل ليزون، مكتكونش ان سامبل ليزون. لي زالسين سو سون دي هيدروكاربور دو فورمule brute CnH2n هادي لا فورمule ديالهم dont la chaîne carbonée renferme une liaison double. Carbone, une double liaison. On dit que la molécule est insaturée. Une définition aide. Le nom d'un hydrogène carbone insaturé avec double liaison est formé par le préfixe d'hydrogène carbone saturé correspondant à la terminaison N devient N. Les alcanes, qu'est-ce qu'on a la terminaison N? Je combine carbone à carbone, qu'est-ce qu'on a simple liaison toute la chaîne N. هنا في لي زالسين كتولي لنا لا terminaison مكتبقاش ان، كتولي لنا ان. غادي نشوفو دي زيكزامبل. عندنا هنا دي زيكزامبل غادي نشوفوهم. غنكملو بعدا الديفينيسيون ديالنا. Les alcènes portent un nom constitué de façon suivante: préfixe indiquant le nombre de carbone de la chaîne. دابا عندك ميت 4 ديال لي كربون نقولو ميت بلس terminaison اي ميتين. عندنا 4 ديال الكربون وفي الكربون نيميرو 1 عندنا دوبل ليزون نقولو له ميتين. La chaîne principale est la plus longue chaîne contenant l'insaturation. La chaîne principale ماشي هنا مغاديش تكون اللي فيها لي كربون بزاف، مي اللي غادي تكون فيها لي دوبل ليزون. هنا غادي نشوفو لي زيكزامبل وغادي تفهمو كيفاش. ها هو la chaîne principale n'est pas nécessairement la plus longue mais celle qui contient la plus d'insaturation. هي هاديك اللي كتكون la chaîne principale اللي فيها لي دوبل ليزون بزاف، هي اللي كتكون la chaîne principale ماشي اللي فيها بزاف لي كربون. هنشوفو ليكزامبل اللي عندنا هنايا بحال دابا الكربون هنايا شحال عندنا هنايا كربون 1 2 3 4 5 6. واش غنبداو من هنا ولا غنبداو من هنايا؟ وعلاش؟ الا بدينا من هنايا فين غتجينا الدوبل ليزون 1 2 في الكربون نيميرو 2 كاين الدوبل ليزون. بدينا من هنايا 1 2 3 4 غتجينا في الكربون 4. حنا ديما خصنا ناخدو الصغيره الانديس لو بلو با، يجينا الانديس لو بلو با في النومنكلاتور. دونك غادي نبداو من هاد الكربون هذا 1 2 3 4 5 6 يعني هي هيكس بحيث 6 ديال لي كربون. وفين كاينه الدوبل ليزون كاينه في البوزيسيون نيميرو 2 اللي كنديرو تيغي 2 تيغي ان لا فونكسيون ديال لالسين اللي ساهله. هي 6 كربون هيكس double liaison en position 2 2 وكنديرو البريفيكس ديال لا تيرمينيزون ديال لالسين اللي هي n. هنا s'il y a plusieurs double liaisons nombre de double liaisons الا كانوا عندنا جوج تيرمينيزون كنديرو دي n. كانوا عندنا 3 ديال لي double liaisons تري n. بحال دابا هنا double liaison هنا double liaison كاين شي كربون واحد اخر هنا double liaison 3 ديال لي double liaisons كنقولوا لها تري n. واحد ليكزامبل عندنا هنايا 1 2 3 4 5 6. غير عندنا هنايا فين نبداو من هنا ولا من هنا؟ هنا الدوبليزون كاينه في البوزيسيون 1 هنا غادينا في البوزيسيون 2 يعني غنبداو من هنايا. يعني هنا غتكون 1 2 3 4 5 6 6 هي هيكس. كاين الدوبليزون في البوزيسيون 1 2 3 4 في البوزيسيون 4 يعني تيغي 1,4 تيغي لا تيرمينيزون ديال نومبر دو دوبليزون جوج يعني دي ان يعني هيكس 1 4 دي ان. هنا هذه حالة خاصة هنايا بين دو كربون عندهم دو اتوم ديدروجين مكنقولوش ايتيلين كنقولو ايتيلين وماشي لاتان حيت هنا دي فونكسيون ايتيل حيت هادي سين كربون دو كربون يعني هي ايتيل. كنزيدو عليها لا فونكسيون البريفيكس ديال السوفيكس عفوا ديال لاسين اللي هو ان. Substitution à double liaison. Attention, dans le cas des composés insaturés, la chaîne principale n'est pas forcément la plus longue, mais celle qui contient la plus d'insaturation. هذه اللي قلنا قبيله. La chaîne principale ماشي ضروري تكون فيها بزاف ديال لي كربون، نيطا هي اللي فيها les insaturations. Terminaison anyle dans le nom, dénomination non systématique. هذه ما اللي قلنا قبيله. هاد الحالات خاصة دي كربون ما كنقولوش هنا ايثيلين نو ايثانيل فينيل حالة خاصة ما كاينش هنا دو هيدروجين CH2 CH2 اليل هادو كيتحفظوا هاد الحالات هكا. دابا نجيو ليكزامبل ديالنا بنشوفو لا شين برينسيبال فيها الراه. دابا نبداو حنا من هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ديال لي كربون. الا بدينا من هنايا
نفس الشيء ديالنا 8 لي كربون دينا من هنايا 1 2 3 4 5 6 7 7 لي كربون هادي راه هي الطويله فيها 8 دينا من هنايا لا ميم شوز 7 شنو قلنا قبيله فهاد لاتونسيون dans le cas des composés insaturés هذا composé insaturé كاين deux liaisons la chaîne principale n'est pas forcément la plus longue هذه هي البلي لونغ ماشي هي علاش لا chaîne principale غتكون هي اللي contient la plus d'insaturation هي هذه la chaîne principale الا واش غنبداو من هنا ولا من هنا ميم بوزيسيون اي من هاد البوزيسيون هادي البوزيسيون هادي غادي نبداو من هنايا بحيث هنا كاين دوبليزون كاينه في بوزيسيون 1 يعني خص l'indice ديال الانساتوراسيون يكون le plus faible indice يعني شنو غنسميوها كاين عندنا في كربون نيميرو 3 ان راديكال اللي خارج من هنايا اللي فيه 3 ديال لي كربون كنسميوه بروبيل حيت سي ان راديكال كنزيدو الفونكسيون il 7 ديال لي كربون في لاشين ديالنا يعني هبت دوبل ليزون كاينه في بوزيسيون 1 يعني 1 ان فونكسيون ديال لالسين يعني 3 بروبيل هبت ان بلا ما نديرو ياك شنو واحد ما كنديروش ماشي ضروري ديرو ماشي فورسيمون ديرو كتبها 3 بروبيل هبت ان دابا غنمشيو لي هيدروكاربور ا تريبل ليزون les hydrocarbures à triple liaison كنسميوهم les alcyles عفوا les alcyles